واخيرا دارها الاتحاد الاوروبي، برافو عليكم. اخيرا الفيزا électronique، فيزا شينغن électronique كما وعدونا صراحه، وفوا بالوعد ديالهم. و dorénavant من هنا الفوق فقط الفيزا électronique عبارة عن code-barres، code-barres فقط اخويا. طلب الفيزا ديالك عبر الانترنت، يعني à travers الانترنت بال PC ديالك ولا التليفون، وها انت عندك الفيزا ديالك. غادي يكون تسهيلات كثيره، الفلوس غادي تقل و sécurisée، يعني مؤمنة مزيان، ما تخافش من النصب والتزوير داكشي. واللي عجبني اكثر هو السماسريه سدوا على بابهم الباب، السماسريه سدوا لهم داك الروبيني، راه كانوا دايرين خبله في الناس، مليون، 5000 درهم، 10000 درهم. مالنا خويا مالنا باش تشد rendez-vous والتلاعبات والناس اللي باغية تمشي تداوى والناس اللي باغية تمشي تقرا والمشاكل. دابا code-barres فقط، فيزا électronique اطلبها par internet، وها انت خويا فيزا شينغن فقط قل من 3 شهور court séjour. والناس اللي ما دايرينش les empreintes هما اللي غادي يمشيو للقنصل.